اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لهم وارفع درجاتهم في المهديين واخلفهم في عقبهم في الغابرين. اللهم اغفر لنا ولهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم يا رب العالمين. اللهم إنا نستجير بحبل جوارك فقهم من فتنة القبر وعذاب النار، فقهم من فتنة القبر وعذاب النار، فقهم من فتنة القبر وعذاب النار، فقهم من فتنة القبر وعذاب النار.